الرئاسه في انتخابات 2013؟ مرتضى منصور زي ما بتقول كده هيكون قدام الدكتور سليم العوا وعمرو سيد عمرو موسى وسيد حازم ابو اسماعيل وصديق حمدين صباحي والدكتور محمد فتوح في انتخابات الرئاسه ان شاء الله التي ستفتح باذن الله ان شاء الله في مارس القادم باذن الله. يعني مستر مرتضى منصور مش هيكون موجود في انتخابات الزمالك تاني؟ بقول لك مرشح نفسي رئاسه الجمهوريه خلاص ما عادش ينفع، لان الزمالك جزء من مصر. انا بقدم نفسي والحمد لله. انت عارف انا كان عندي تجربه ناجحه جدا، قعدت 3 4 اشهر عملت منظومه في النادي وقضيت على الفساد لحد كبير هناك، يعني طبعا ما كملتش، لو كنت كملت وبنينا صالات وعملنا بوابات تليق بالنادي وعملنا اشياء. بس معانا خبر يا سياده المستشار محيرنا وملوش يعني ملوش رد اللي هو يتفضل. غير ما حضرتك. الزمالك يختنق ماليا دائما وابدا، الزمالك بيختنق ماليا بمنتهى الصراحه. كنا بنيجي نعمل مثلا اتصال هاتفي بالاستاذ مثلا الدكتور كمال درويش، يقول لي لا الزمالك فيه فلوس كتير جدا. يجي الاستاذ ممدوح عباس يرجع نلاقي الموضوع يمشي، المستشار جابر ابراهيم يمسك نلاقي ازمات ماليه. هو الزمالك مختنق ماليا ولا لا؟ مصر كلها مختنقه ماليا. اصل انت الزمالك ده جزء من مصر، انت عندك منظومه اقتصاديه دلوقتي واقعه. النهارده انت عندك بوتيك عايز تبيعه او عايز تاجره، ده اللي عنده دلوقتي بيبيع. يعني لو واحد عنده بوتيك دلوقتي في سور نادي الزمالك يقول لك طب خد انت، واخد بالك؟ انت عندك ازمه اقتصاديه عنيفه. وعايز اقول للشباب اللي بيطلع بقى كفايه كده. انا بخاطب الشباب المحترم، ماليش دعوه بالعيال الصايعه. في شباب محترم طلع 25 28 ودول تقريبا معظمهم بيشتغلوا دلوقتي وبيطلعوا، انا بشوف في القنوات بيتكلموا بشكل راقي محترم. اما بقى العيال بقى اللي تطلع تهاجم وزاره الداخليه وبتهاجم وزاره الدفاع وبتقول لك ايوه احنا عايزين نسقط الدوله، دول عايزين محكمه الجنايات، دول يطلعوا محكمه الجنايات. انا بخاطب الشباب المحترم الواعي، بقول عايز تسقط اي دوله اضربها اقتصاديا واخلاقيا. وبعدين اعمل حاجه صغيره هقول لك عليها دلوقتي. اقتصاديا اعملها انهيار اقتصاد. عايز تسقط اي راجل لو عنتر بن شداد وشرب وعامل كده وقعد شهر مش لاقي ياكل وعنده ولاده هيمد ايده هيسرق. بس احنا يا فندم مكملين وواقفين وصامدين ان شاء الله. انا عايز اكمل بس الجزء الاولاني اقتصاديا. 2 اخلاقيا. انت النهارده لما تقول ايه ده مش ابويا العميد ده ينضرب، عميد الكليه ده ما يخشش الكليه، لا ما هو كل دي منظومه اخلاقيه على فكره. حضرتك طالب، انا مجلس الجامعه اخترت رئيس الجامعه، انا مجلس الكليه اخترت العميد، حضرتك مالك؟ حضرتك دي مالهاش دعوه بالحريه، مالهاش دعوه بالديمقراطيه. حضرتك خليك انت قول رايك واحترم رايك، من حقك تقول رايك في السياسه والاقتصاد، لكن مش من حقك تقول مين يجي عميد كليه. لان القانون نظم مين يجي العميد، قانون الجامعات نظم زي يجي رئيس الجامعه. لو كل واحد عرف، واحنا خدنا طلعنا من العميد ورئيس الجامعه والمحافظ اللي بيقفلوا على الباب دلوقتي يضربوه ويشتموه، دخلنا على الاب. يا عم ده ابويا بيهيس يا عم، والله يا عم نفض لابويا. انا بتفق معاك وبدعي ان حد يسمعنا. في خبر بقى الدمرداش كاتبه هنا، انا هقول لك بس حضرتك الدمرداش هو اللي قايله، بس انا عندي اجابته او حاسس باجابته. المستشار مرتضى منصور نادم على سحب دعوى البطلان. يعني عمري هندم ليه؟ بالعكس انا بتمنى، انا بشوف عمرو الجناين على طول بقول له لو اي حاجه اساله، لو اي حاجه قانونيه تعالى انا تحت امركم. الاعضاء كانوا بيكلموني كان في حادثه بتاع ضرب النار دي في النادي، ودي طبعا حاجه كبيره جدا. لا ودليل على انه انا راجل يعني بحسن نيه وواقف وراهم. لو انا بقى نادم كنت استغليت ضرب النار الاثنين اتعوروا في النادي وكبرتها، لكن انا عايز النادي يستقر وعايز النادي يمشي، وممدوح بس ياخد فرصته. والله نجح انا بسقف له كل السقف له، والله فشل هو المجلس اللي معاه، اللي الجمعيه العموميه اللي جايه خلاص السنه اللي جايه الناس تمشيه وتجيب غيره. تتفق حضرتك معايا ولا تختلف ان يعني ارقام اللعيبه في نادي الزمالك زادت قوي وبقت ارقام مبالغ فيها؟ مش نادي الزمالك بس، ارقام اللعيبه في مصر كلها، مفيش لاعب في مصر مع احترامي لهم كلهم يساوي 300,000 جنيه. يا بيه انت عندك ازمه يا بيه، في ناس بتقبض في الشهر 70 جنيه وبتاكل وعايشه. طب والجهاز الفني دي ارقام مظبوطه؟ ما هو دي كلها منظومه غلط. ما انا عشان كده بقول لك لازم يتعمل قانون للاحتراف، سواء احتراف المدير الفني، المدرب، المدير الاداري، اللاعب. انت نظم، انت عندك دلوقتي كل واحد بيشتغل بمزاجه. وبعدين بلبل حيران مثلا ده يساوي 50 جنيه، يروح مسرب خبرين 3 عند واحد صحفي صاحبه ان الاهلي عايزه، هتلاقي الزمالك بيجري يقول له طب انت خد 2 3 مليون. ما هو قلت لك المنظومه كلها غلط. سياده المستشار انا فاضل عندي دقيقه وعايز حضرتك توجه رساله لجمهور مصر، ولا اهلي ولا زمالك، يكون فيها روشته لبكره افضل، تقول لهم ايه؟ عايز اقول لاولادنا الالتراس، اهلي وزمالك وترسانه واسماعيلي ومقاولين ومصري واسكندريه وسويس، انتوا شباب جميل عندكم طاقه وجهوها للخير.
في مجموعه من الاخطاء واحنا مسؤولين عنها. المعالجه الامنيه كانت غلط، اتحاد الكره عقباته الشديده، واتحاد المساله طبعا محتاجه زي ما قلت لك الاب والبيت والام والمدرسه والجامع والكنيسه وكل المنظومه واتحاد الكوره والامن. عايز اقول لهم خافوا على بعضيكم، خافوا على بلدكم، انتوا طاقه. احنا طول عمرنا انا بشجع نادي الزمالك ده وانا عندي 6 سنين، كنت بروح نادي السكه الحديد. انا اصلا متربي في شبرا وولود الفرج، فنادي السكه الحديد القديم كان في مفرش الحمص ورا بيت جلال ابراهيم اللي كان بيلعب كوره، مش بتاع رئيس نادي الزمالك، ومحسن ابراهيم وراهم على طول. وكان بقى ايامها خيشه وابو سريع الجيل القديم دون، وكنت بروح اتفرج على احمد رفعت وطه مصطفى ابو رجيله وحماده، مش عايز انسى حد يعني، واخد بالك. ولكن عايز اقول انه احنا طول عمرنا التشجيع ده شيء راقي جدا، عشان الاخ اللي قال لك لا التشجيع ده غلط وحرام، دي لا، بس الا التعصب، التعصب في الدين، التعصب في السياسه، التعصب في الكوره بيؤدي لده. انتوا شباب جميل، طلعوا الطاقه اللي عندكم دي في انك انت تدي طاقه للاعب بتاعك وهو بيلعب. لازم كل المنظومه دي تقعد، وانا برضه هو لازم، هو عايز توجيه، التوجيه مش هيجي بالعصايه، التوجيه مش هيجي بالقنبله، التوجيه مش هيجي من اتحاد الكره يعاند معاه، التوجيه يجي انك بتكلم بالظبط ابنك، ازاي ابنك بتوجهه. لو انت اعتبرت الاطر دول ولادك ووجهتهم صح، صدقني دول طاقه لمصر، لان دولت ده هيبقى دكتور بكره وقاضي بكره ومحامي بكره ومهندس بكره وعامل بكره، هم دول الطاقه، هم دول مصر يعني. الولاد الشبان دول هم مصر بكره، عايزين نحافظ على مصر بكره، لان لو مصر اللي هم دول الشباب دول احنا ضيعناهم وسبناهم يموتوا بعض، صدقني مصر هتضيع. ان شاء الله باذن الله مصر موجوده. بشكر حضرتك جدا، شرفتني، واتمنى ان شاء الله حضرتك تكون معايا في حلقه جايه. كل الاخوه اللي موجودين في الاستديو، بهديك طبعا نسخه الحمد لله الاهرام خلاص طبعته 3 اجزاء اهو، يا ريت الشباب يقرا عشان يعرف ان مصر مش 25 يناير، مصر من قبل 25 يناير كتير. الف مبروك يا فندم، ونقرا ان شاء الله كلنا. وبشكر محمد دمرداش والمخرج وكل الاخوه اللي شغالين. شكرا يا فندم. خلصنا الحقيقه حلقتنا النهارده، استنونا في حلقه جايه من ملاعب اليوم، ومكملين معاكم في الملاعب اليوم بلا تجريح مع نفس رسالتنا. استنونا بكره في نفس الميعاد.